السلام عليكم. معكم الشيخ منير الرشدي في لايس توب شيف العرب، وواحد من المساهمين في هذه المبادره هذه اللي كيحصل لي الشرف انني نكون فيها، اللي منضويه تحت لواء الفيدراليه المغربيه لفنون الطبخ بالشراكه مع الو اف بي تي. ومن هذا المنبر كنبغي نوجه الشكر الجزيل للفيدراليه المغربيه لفنون الطبخ في الشخصيه السي كمال الرحال وكاع الشيفات، ولو اف بي تي في الشخص ديال مدام طريشه من طبيعه الحال اللي حلت لنا الباب ديالها يعني عن طريق كاع لي كويزين باش اننا نقدروا نشتغلوا. بالنسبه للبيلون ديال ديال هذه المبادره، فهو البيلون بالنسبه لنا حنايا كفيدراليه فهو بيلون بوزيتيف، لان فتنا العتبه ديال في المجمل ديال التريتوار الماروكان، فتنا العتبه ديال 3000 روبا شاك جور، يعني 3000 وجبه كل يوم. بالنسبه لو سونتر ديالنا ديال كيش الودايه، فحنا فتنا العتبه ديال 187 وجبه لحد الان ديال الافطار والعشاء. كنبغي نخص بالذكر على ان هذه المبادره ما كانش على انها تتم ولا انها تكمل لولا يعني الانخراط ديال كاع المساهمين والمدعمين اللي دعمونا واللي ضحاو معنا بالغالب النفيس من البدايه ديال المبادره لحد الان. كنبغي نشكر جزيل الشكر كذلك كاع الشيفات اللي ساهموا معنا من البدايه، اللي ضحاو بالغالب النفيس كذلك كما تنقول دائما، ولا جيت نشكرهم واحد بواحد ما غادي نوفيش الشكر ديالهم، تبغي نقول لهم شكرا جزيلا. بالنسبه لنا كما قلت لكم، فان المستفيدين من هذه المبادره كلهم انهم هما الاطقم الطبيه، يعني كاع لي زوبيتال ولي زوبيتو من طبيعه الحال، والناس اللي كونفينا او الميدسان اللي كونفينا في بيت المعرفه. واخر حاجه درناها هي لي ميدسان لي زيتيديون في الحي الجامعي اللي دابا تقريبا تتمشي لهم 62 وجبه، اللي يعني من كاع دي ميدسان اللي تيقراو، اللي من كل الجنسيات، لا فلسطينيين لا من السود افريك. يعني تنحمد الله ونشكر بان هذه المبادره غاده في الاتجاه الصحيح. معكم أيوب الزايد، مسؤول على الإنتاج في هذه العملية اللي كتقوم بها الفيدرالية المغربية لفنون الطبخ فرع مدينة الرباط. اليوم بصدد تحضير وجبات لأطر وموظفي قطاع الصحة. في المرحلة الثانية من حالة الطوارئ اللي كتعيشها بلادنا، اليوم بصدد توزيع 187 وجبة مقسمة ل 187 وجبة فطور و 187 وجبة بالنسبة للعشاء. الظروف اللي كتقوم بهذه العملية ظروف جد رائعة، لا من ناحية تحضير الوجبات لا من ناحية توزيع الوجبات. الحمد لله كيدوز كل شيء مزيان على أحسن ما يرام. وكنشكر جزيل الشكر اللي شاف اللي كيسهروا على تحضير هذه الوجبات واللي كيعطيونا وقتهم وصحتهم من أجل إنجاح هذه العملية. Dans le cadre de partenariat entre l'OFPPT et la Fédération marocaine des arts culinaires, et afin de participer à la campagne de solidarité pour combattre le coronavirus, l'OFPPT a mis à la disposition de la Fédération les installations du centre de formation dans les métiers de l'hôtellerie et tourisme Guiche Loudaya, afin de préparer les repas au profit du corps soignant de quelques hôpitaux de Rabat. En effet, entre le 27 mars et le 19 avril, nous avons pu réaliser quelques 7082 repas qui ont été acheminés vers les hôpitaux de Rabat. Et au début du mois de Ramadan, nous avons commencé cette opération par l'Uftor, quelques 187 ftors par jour, toujours au profit du personnel médical des hôpitaux et aussi les étudiantes étrangères résidant aux cités universitaires de Rabat. L'objectif étant de réaliser jusqu'au 20 mai quelques 4400 repas pour porter le total des repas préparés au centre par les valeureux chefs des cuisines de la Fédération à 14 500 repas. هذه المشاركة ماشي شي حاجة كبيرة، هذا تلبية
الوطن، لهذوك الناس اللي ساهرين علينا حنا في ديورنا وهما واقفين ليل ونهار، من جميع الناس، يعني المصالح، الطبال، السلطات، اللي غادي اللي هاز اللي هذا راه واحد الشرف كبير لينا حنا كمغاربه. وانا بالنسبه لي ما درت شي حاجه كبيره الا واجب، اصغر واجب وطني، وكنتمنى لو كان عندي الجهد في حاجه اخرى لو كان راني لبيت رغبه بطلب اخر. تنشكركم بزاف وتنتمنى ان شاء الله ربي يلطف بينا ويهز علينا هذا الوباء ونخرج منه ان شاء الله بخير. On est vraiment reconnaissante envers la société, la Fédération marocaine des arts culinaires. On est très content de votre gentillesse de nous fournir le repas chaque jour. On est très touchés et on remarque vraiment de l'aide venant de la cité. Donc on remercie notre directrice, on remercie tout le personnel de notre cité et tous ceux qui ont contribué pour cette aide. Actually, before the confinement, we are wondering how we are going to cope up with the cooking and with the restrictions that have been put to place in Morocco. But however, we are grateful for the institution that is providing food for us. We are really grateful. It's helpful for us, and God bless you for this gesture. Depuis le confinement, on avait quelques soucis pour les achats de nos condiments. Mais depuis un moment, on nous apporte de la nourriture pour le foutre. Du coup, on n'a vraiment pas de soucis. On n'a même pas besoin de sortir parce que vraiment, on a tout ce qu'il nous faut ici. نحب نشكر الفيدراسيون على اللي عملوه معنا. إحساس جد جميل، الحمد لله فرحان ولأنني شاركت في هذه المبادرة التطوعية مع بزاف ديال لي شاف اللي معروفين على الصعيد الوطني والدولي والمغربي. وبالنسبة لهاد الاكسبيريونس اللي دوزنا عمرها ما غتنسى، واشقى ديما راسخة في الذهن ديالنا وديما فخورين فيها وديما رافعين الراية المغربية إن شاء الله. تجربة رائعة وعجبني الحال بأنني ساهمت مع ولاد بلادي وساهمت بالصحة ديالي وبالجهد ديالي، وانا فخور بكل الفخر على ما قدمت لهاد البلاد اللي عطاتني شيء الكثير. والحمد لله عمرني ما غادي ننسى هاد التجربه اللي دوزت اللي غتبقى راسخه ليا في الذهن ديالي مدى الحياه. الاحساس اللي تنحس به من نهار من الصباح ملي كنفيق وانا جاي، بكل صراحه الاحساس ما كيتوصفش. علاش؟ لانك كتشوف راسك بانك كتخدم بلاد، كتخدم ناس، كتخدم وطن، وكتخدموا بلا يعني بدون قيود وبدون شروط. يعني حاجه وحده اللي تتبقى بين عينيك هو شعار الله الوطن الملك كلنا واحد.